فينك يا رئيس الوزراء؟ فينك يا اللي كل شويه تطلع في التلفزيون؟ انت اعمل المستحق، انت اعمل المستحق. هو مين المستحق؟ اصحاب الملايين ولا اصحاب الملايين؟ مين المستحق؟ اصحاب الملايين ولا اصحاب الملايين؟ مين المستحق يا سيدي؟ مين المستحق يا سيدي؟ 23 جنيه معاش يا دولة تفرقوا يا عالم بصوا. 23 جنيه معاش راجل عادل، 23 جنيه معاش اعمل فيهم ايه؟ اجيب فيهم ايه؟ عيش؟ اجيب فيهم ايه؟ اتفرجوا عليا اللي مش عارفين تجيبوا لي حاجه، اتفرجوا عليا اللي مش عارفين تجيبوا لي حاجه، اتفرجوا عليا اللي مش عارفين تجيبوا لي حاجه، اتفرجوا عليا.